بشرط لازم تعرف ان كلمة addicted تنتهي بإي دي. حلو، لابد يسبقها فعل مساعد، لابد يعطي بعدها to. نعيد، لاحظ addicted تنتهي بإي دي، لابد يسبقها فعل مساعد. كيف فعل مساعد؟ يعني الآي يكون معها أم، اليو والوي والذي يكون معهم آر، الهي والشي والإت يكون معهم إز ضروري، وبعد الأدكتد يكون في تو. تمام، تو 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 ت ت تو، مهب تو مهب تو تو، هذا اللي هي تي دبل أو، هذه ت ت ت ت ت ت ت. لاحظ أم أدكتد ت، أم أدكتد ت، أم أدكتد ت، أم أدكتد ت، أم أدكتد، أم أدكتد، أم أدكتد، أم أدكتد. أنت ما عارف مش قاعد أسوي أنا الحين. في اللغة الإنجليزية في فن اللهجة ما ينفع أنك تطلع نفس الحرف. بالله ركز معي، قد اللي بقوله أول مرة تسمع وراح يفيدك كثير. ها، مسوي زوم عشان نشوف بعض، حط عينك في عيني وركز حبيبي. يقول لك ما ينفع، هذا طبعا قاعدة في اللهجة، ها، في مخارج الحروف، ما ينفع يطلع نفس الحرف، نفس الحرف إذا جو جنب بعض، نفس الحرف يعني نفس مخرج الحرف جو جنب بعض، نقول الاثنين لازم واحد فيهم يسقط أو يبلع ويدمج في الثاني. في حاجة اسمها pass and link. الباس تسريع الكلام، اللينك إدماج الكلام. يعني الحين جملة I am addicted to you خطأ، لو تنطقها كذا خطأ في اللهجة. حلو، تتكلم كذا كأنك فضائي، أعرف أنك متعلم ما يحتاج. هم كيف يطلعونها؟ حرف التي والدي تراهم نفس المخرج، يأخذون نفس القواعد وين ما راحوا وين ما جوا. يعني ما ينفع أقول I am addicted to addicted to، يعني د د د، يعني طلعت الحرفين مرتين يعني نفس المخرج. I am addicted to addicted، ما ينفع. طيب ما يحتاج نسوي زوم، فهمنا الحين وعرفنا. ها طيب تعال شوف كيف، بدل ما أقول I am addicted to you، I am addicted to you، طبعا جملة I am addicted to you معناه أنا مدمن فيك، أنا مدمن، أنا مدمنك يعني، أنا مدمنك. أيوة كذا no homo، وش قلت مدمنك يعني رجل، ما أدمنك أنا أدمنها. I am addicted to you. طيب الحين أبغى أسقط الدي اللي في آخر ال addicted وأدمجها مع التي، يعني تصير I'm addicted to you، I'm addicted to you، I'm addicted to you، I'm addicted to you، I'm addicted to you. ما قلت I am addicted to you، ما طلعت الدي الأخيرة، سحبت عليها. I'm addicted to you، I'm addicted to you، I'm addicted to you. She's addicted to me، هي مدمنتني. I'm addicted to her، أنا مدمنها. I'm addicted to him، أنا مدمنه. لا والله جملة غلط. طبعا الحركة هذه بتجد فيها صعوبة إذا كان عندك مشكلة في الأصل في التفرقة ما بين تو وت، تو وت، ترى تي أو تنطق ت، يعني I'm talking to you، I'm talking to you، ذا الشيء سبقته آنفا، ما يبقى I'm talking to you، هذيك me too. أيوة بالبرطم me too، me too بردع. أما هذه ت، I'm talking to you. حلو، بسيطة لكن يبغى لها تركيز على ما تتعود تحس أنك ماشي عليها. I'm addicted to your beauty، I'm addicted to your beauty، يعني أنا مدمن على جمالك. Ouch. My husband is addicted to porn، My husband is addicted to porn، زوجي مدمن على الأفلام الإباحية. الله لا يبلانا، زوجي مدمن على الأفلام الإباحية، freak as fuck. Damn. My brother is addicted to drugs، My brother is addicted to drugs، أخي مدمن على المخدرات. Baby look، I know you told me to stop calling you، but I can't help it، I'm addicted to you، I'm addicted to your eyes، please I just want to see them. عارف إنك قلت لي أبطل أدق عليك، لكن حبيبتي أنا مدمن، مدمن على عيونك، بس أبغى أشوفها. كيف الأسلوب، حزنت ولا باقي؟ لا تظنون غرور ولا شيء، بس تراها ما تقدر تتركني، أدري أنا ماني ذاك الزين، لكن يقولون الرجال ما يعيب إلا مخباته. She's addicted to me، She cannot leave me، هي مدمنة علي ما تقدر تتركني. No matter where she goes، بغض النظر وين ما راحت، she will come back to me،
راح ترجع لي وعاش لساني. أتمنى وصل الدرس سهل جدا، شيء بسيط نقدر نستخدمه في حياتنا. أقدر أقول أهم شيء بنفس القاعدة اللي خذناها، I'm addicted to، بعدين أضع الشيء الاسم اللي أنا مدمن فيه أو عليه ما أعرف. فأشكر لكم حسن الاستماع، نحسن فيما قدمنا تذكاء مني قط، فهذا نعمة من الله. وإن أسألتهم النفس الضعيفة والشيطان إني داعم فأمن، واللهم يا غفار اغفر لي واغفر لوالدي كما ربياني صغيرا. اللهم يا غفار اغفر لي واغفر لوالدي كما ربياني صغيرا. اللهم يا غفار اغفر لي واغفر لوالدي كما ربياني صغيرا. اللهم يا غفار اغفر لي واغفر لجميع المسلمين والمسلمات ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وخص منهم متابعين ومتابعاتي ووالديهم يا رب العالمين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Most official sex lovely boy Samuel Aram again about to leave you in peace. Don't forget to smile all the time. Remember, your smile kill your enemies, walking the street with a smile on your face. Salute and holla at your boy.